السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شال مثلث سهل جدا وبسيط وفي منتهى الجمال والرقة والشياكة. الشال بتاعنا النهاردة هو طلب حبيبة قلبي، طبعا متابعتي الجميلة ريموندا هي طلبت مني ان طبعا اشرح لكم الشال النهاردة. وزي ما احنا شايفين حبيت كمان ان احنا مش بس نشرح الشال ونشتغلوا مع بعض، حبيت ان انا اجيب لكم الباترون وتشوفوا الباترون الخاص بالشال. انا عارفة ان كتير منكم بيحب الباترونات وبيحب ان احنا نشرحها مع بعض. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الباترون بتاعنا زي ما احنا شايفين بنشتغل فيه باكتر من غرزة. عندنا في البداية طبعا غرزة السلسلة وبعد كده غرزة العمود بلفة. السلسلة هنا يا بنات هي النقط السوداء الصغيرة دي زي ما احنا شايفين، اعتقد هي واضحة. النقط السمراء الصغيرة دي هي دي السلسلة. طيب غرزة العمود بلفة بتكون شكل حرف التي، اللي هي بيكون حرف التي او شرطة ونازل منها واحد زي ما احنا شايفين، وعليها لفة مايلة في المنتصف. عندنا كمان غرزة العمود باتنين لفة، هو طبعا موجود هنا عندنا في بداية الراوند وفي نهاية الراوند في بعض السطور. بنرتفع طبعا العمود بلفة واحدة ب3 سلسلة، والعمود بلفتين هنبص نلاقي عندنا 4 نقط سمراء او خضراء، لان هو عامل الشال عندنا هنا لونين. هيرتفع 4 سلاسل ارتفاع العمود بلفتين، وطبعا بالنسبة للجهة المقابلة ليه بيشتغل عمود بلفتين في نهاية السطر. لكن هو بس في بداية الراوند وفي نهاية الراوند بس يا بنات، مش بيشتغل اكتر من كده داخل الشال نفسه. طيب احنا بدأ عندنا هنا في البداية ب4 سلسلة اللي هي الدايرة السحرية دي، او ان انت بتبتدي اللي هو عاملها لك الدايرة دي عبارة عن دائرة مكونة من 4 سلاسل. هو كاتب لك جواها رقم 4، معنى كده انه عايزك تشتغلي 4 سلسلة، او انك تبتديها بدائرة سحرية، ده زي ما انت حابة. بيشتغل 3 سلاسل ارتفاع وبعد كده اشتغل 4 عمود بلفة، بعديهم سلسلتين ورجع تاني اشتغل 4 عمود بلفة وعمود خامس اللي هو طبعا بيكون في نهاية الشغل عندي في الدائرة بتاعته. رجع ارتفع 4 سلسلة وهي طبعا بيعتبرها عمود بلفتين، وبعد منها اشتغل كمان عمودين بلفة واحدة. يعني بصوا هو ارتفع بس ارتفاع عمود بلفتين واعتبروا عمود بلفتين، وبعد منه في نفس الفراغ اللي هو كان العمود الاخير تحت اشتغل كمان 2 عمود بلفة واحدة، يعني كمان 2 عمود بس بلفة واحدة المرة دي. رجع اشتغل على 4 أعمدة زيهم، وبعد كده فوق السلسلتين اللي في المنتصف اشتغل عمودين سلسلتين عمودين، رجع 4 عمود بلفة، وبعد كده في الفراغ الأخير رجع تاني اشتغل عمودين بلفة واحدة، وفي النهاية في نفس الفراغ اشتغل عمود بلفتين في نفس الفراغ. رجع ارتفع 4 سلسلة زي ما قلت لكم. هو بس دايما الارتفاع بيخلي دايما في بداية الشغل كله 4 سلسلة، ونهاية السطر عندي بيخليه عمود بلفتين. ارتفع 4 سلسلة وراح يشتغل في الفراغ الأول تاني 2 عمود بلفة. رجع اشتغل بقى عندي هنا عدد الأعمدة كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. اشتغل 8 أعمدة على الموجودين طبعا عندنا تحت هنا. ليه؟ لأن احنا طبعا كنا تحت مزودين 2 عمود على اليمين و2 عمود على اليسار داخل الزاوية اللي في النص. بعد كده في داخل الزاوية بيرجع تاني يكرر 2 عمود سلسلتين 2 عمود فوق السلسلتين، يرجع يشتغل على كل عمود عمود بلفة، وفي النهاية بيشتغل عمودين بلفة ومعاهم كمان عمود بلفتين في آخر غرزة موجودة عندي. هرجع ارتفع 4 سلسلة وزي ما قلت لكم بيعتبرها عمود بلفتين. وعايزة اقول لكم ان احنا بنشتغل بنفس التكرار دوت من السطر رقم 1 للسطر رقم 15، يعني من راوند نمبر 1 الى نمبر 15. عندنا هنا ارتفعنا 4 سلسلة، بعد كده اشتغلنا 2 عمود بلفة بس عادي. بصوا بقى عند العمود اللي هو رقم 2 اشتغل ايه؟ هيبتدي يشتغل عندي عمود امامي. يعني انا عندي شايفين رمز العمود الامامي بيكون بشكل العمود بلفة بس جاي ايه؟ بدائرة نص دائرة كده، جاية الفتحة بتاعتها لجهة اليسار. طيب الفتحة بتاعتي لو جهة اليمين زي اللي فوق هنا ده باللون الاخضر السطر اللي بعده، دي يبقى عمود خلفي. يعني العمود الامامي بتكون فتحته جاية بدائرة كده لجهة اليسار، بيكون عندي شرطة ونازل منها واحد، وعندي نص دائرة كده جاية لجهة اليسار وعليها لفة مايلة. والعكس صحيح، العمود الخلفي بتكون شرطة نازل منها واحد ونص دائرة بس جهة اليمين المرة دي وعليها الشرطة المايلة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. يبقى احنا عرفنا طبعا الرموز بتاعتنا اللي بنشتغل بيها في الفيديو النهارده. طيب السطر اللي احنا واقفين عنده بقى بيشتغل عمود بلفه امامي على كل الاعمده اللي بتقابلني، ما عدا عند الزاويه عند السلسلتين اشتغل عمودين سلسلتين عمودين بس عادي. رجع اشتغل على كل الاعمده اللي بعديها اعمده اماميه، وفي نهايه الراوند بيشتغل عمودين بلفه وعمود ب2 لفه معاهم في نفس الفراغ اللي هي سلسله رقم 4 من تحت.
بيعد 1 2 3، رقم 4 بيشتغل فيها الأعمدة بتاعته. نرجع تاني بنكرر دايما النهاية والبداية لكل سطر هي متكررة، ما فيهاش مشكلة، لغاية طبعا ما بنوصل للسطر اللي هو بعد اللي احنا هنشرحه ده. ارتفعنا 4 سلسلة واشتغلنا 2 عمود بلفة في نفس المكان. بعد كده اشتغلنا بقى ايه على الأعمدة كلها، أعمدة أمامية، يعني تحت اشتغلت أعمدة خلفية، تحت اشتغلت أمامي، فوق هشتغل خلفي. زي ما قلت لكم جهة اليسار فتحة الدايرة تبقى عمود أمامي، جهة اليمين فتحة الدايرة تبقى عمود خلفي، وهو طبعا عمل العكس، يعني هنا اشتغل تحت أمامي، فوق منه على طول اشتغل ايه خلفي. جينا عند الزاوية كالمعتاد بنشتغل عمودين سلسلتين عمودين، بعد كده أعمدة خلفية على كل الأعمدة، وفي النهاية اشتغل عمودين بلفة واحدة وعمود باتنين لفة. رجع ارتفع كام بقى سلسلة ارتفعها في الراوند دوت اللي هو هيبتدي يختلف فيه في الشغل شوية، هيرتفع 5 سلسلة. طيب ايه يعني نحدد بقى ال5 سلسلة دول عبارة عن ايه. ال5 سلسلة دول عبارة عن 4 سلسلة هي عمود بلفتين، والسلسلة ال5 هي مسافة ما بين العمود الأول والعمود التاني. طبعا هيروح في نفس العمود الاول يشتغل عمود بلفه كمان، بعد كده هياخد سلسله من فوق اللي هي النقطه السمراء دي السوداء دي، بعد كده هيسيب تحتها فراغ ويروح يشتغل عمود سلسله عمود سلسله عمود سلسله عمود وهكذا، والسلسله اللي بياخدها من فوق بيسيب تحتها فراغ، يمشي سلسله عمود سلسله عمود سلسله عمود لغايه ما اوصل للزاويه بتاعتي بشتغل عمود سلسلتين عمود. وما ننساش طبعا ان هو اشتغل سلسله قبل الزاويه دي، عشان كده هو ما اشتغلش مرتين، يعني بص هو اشتغل مرتين بس عمود واحد بس مش زي تحت. يرجع بعد منها يشتغل سلسله ويشتغل فوق اول عمود عمود، وبعد كده سلسله عمود سلسله عمود سلسله عمود سلسله عمود، حتى نهايه السطر بتاعي بيكون سلسله عمود باتنين لفه. ما ننساش ده دايما يا بنات. ارجع تاني وابتدي اشتغل 3 سلسله عمودين بلفه واحده، سوري 4 سلسله وبعد كده عمودين بلفه واحده، يعني احنا ابتدينا 4 سلاسل بمثابة عمود باتنين لفة، وفي نفس الفراغ اشتغلنا عمودين كمان بلفة واحدة. يرجع يشتغل فوق كل الفراغات اللي هتقابلني، يعني فوق السلسلة بشتغل عمود، وفوق العمود بشتغل عمود، كل فراغ يقابلني بشتغل فوقيه عمود بلفة، لغاية ما بوصل طبعا بشتغل عمود فوق كل فراغ يقابلني، لغاية ما بوصل للزاوية بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، وهكذا برضك بالنسبة لجهة اليسار. ده بالنسبة طبعا احنا شفنا للسطر من رقم 1 لرقم 15، بنفضل بقى نكرر اللي احنا عملناه كله لغاية سطر رقم 15 بنفس التكرار وبنفس الطريقة. طيب بعد كده السطر رقم من 15 ل 18، ودوت طبعا فيما بعد بقى بنفضل نكرر زي ما عملنا، يعني من 1 ل 15، وبعد كده ال3 سطور دول اللي بعديهم او ال4 سطور اللي بعديهم بيكونوا بنفس التكرار يا بنات. السطر اللي بعده طبعا بعد السطر اللي احنا بنشتغله اللي هو طبعا رقم 15، هنبص نلاقي عندنا هنا طبعا السطر اللي بيبقى فيه عمود سلسله عمود سلسله عمود. السطر اللي بعده بيكون عباره عن ايه؟ بيكون بقى عباره عن عندنا عمود سلسله غرزه بوب كورن سلسله عمود زي ما احنا شايفين بنفس التكرار دوت. السطر اللي بعده بيكون عمود سلسله عمود، السطر اللي بعده بيكون اعمده بلفه واحده بس زي ما احنا شايفين، زي السطور العاديه اللي احنا بنشتغلها بالشكل دوت. يلا بقى نشتغل عملي ونشوف هنعمل ايه مع بعض. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. في البدايه طبعا بنبتدي نعمل، انا زي ما قلت لكم في البدايه هو طبعا في الباترون عامل 4 سلسله في البدايه، لكن انت لو حابه تستبدليها بدائره سحريه مفيش مشكله. هنسيب مسافه من الخيط وهلف الخيط حلقه على الهواء بالشكل دوت، بدخل داخل الحلقه بتاعتي الف الخيط واخرج، طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. هنرتفع 4 سلسله، طبعا عشان نرتفع سلسله بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط وبخرج منها كده 1 2 3 4. في النهايه بروح للسلسله الاولى او الحلقه الاولى بدخل فيها وبقفل بغرزه منزلقه. طيب بعد كده بنرتفع كام سلسله بقى يا بنات؟ هو اول راوند ارتفع فيه بس 3 سلسله، 1 2 3، لكن كل السطور بعد كده هيرتفع 4 سلسله زي ما اتفقنا مع بعض وشفنا في الباترون. هنلف الخيط بقى ونخش نشتغل فين؟ داخل الدائره بتاعتي المكونه من 4 سلسله، بشتغل 4 عمود بلفه، وبعد كده بشتغل سلسلتين، وبعد كده بشتغل كمان 5 عمود بلفه، اول 4 منهم زي الاربعه اللي على اليمين، والعمود الاخير طبعا بيكون فوق السلسله الاخيره هنا عشان خاطر يكون هو المقابل للعمود الاول. بنشتغل غرزه العمود بلفه ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، بدخل في الفراغ بتاعي الف الخيط واسحب واخرج، معايا كده 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بلف الخيط وبخرج من حلقتين، كده يبقى ده عمود 2 3
4. طيب بعد ما اشتغلنا 4 أعمدة بعد ال3 سلاسل اللي ارتفعناهم هاخد سلسلتين، 1 2، وهرجع تاني داخل نفس الفراغ اشتغل كمان 4 عمود بلف. 1 2 3 4. طيب بعد ال4 في حاجة طبعا في عمود بلفة، بس هنشتغله في السلسلة المقابلة دي على طول عشان خاطر ايه يكون هو بردك في بداية الشغل عندي. يبقى كده 5 عمود، والعمود الاخير مقابل على طول للعمود الاول عندي هنا. طيب السطر اللي جاي اتفقنا مع بعض هنشتغله ازاي يا بنات؟ هنرتفع 4 سلسلة بمثابة العمود ب2 لفة، 1 2 3 4، والف شغلي الناحية التانية. هحاول اجيب الخيط البداية ده بردك معايا في ظهر حرف الفي، نخفيه خالص. داخل اول فراغ هو احنا طبعا هنا بنشتغل فين؟ بنشتغل تحت الفراغات اللي هي تحت حرف الفي هنا. طيب الفراغ الاول اشتغلت فوق منه ايه 4 سلاسل واعتبرتهم عمود ب2 لفة. داخل نفس الفراغ بشتغل 2 عمود بلفة واحدة بس. هدخلوا معايا كمان طرف الخيط اللي انا بخفيه معايا، اشتغل كمان عمودين كده، 1 تاني في نفس الفراغ 2، ارجع اشتغل فوق ال4 اعمدة اللي جايين كل عمود فيهم عمود بلفة واحد كده، 1 واللي بعده عمود 2 واللي بعده عمود يبقى 3 واللي بعده العمود رقم 4 فوقيه عمود بلفة. ارجع هاخد ايه بقى؟ احنا هنا وصلنا للسلسلتين اللي عندنا. احنا اتفقنا دايما داخل السلسلتين بالنسبة للسطر اللي كله اعمدة بشتغل عمودين سلسلتين عمودين داخل نفس الفراغ. يبقى كده 1 عمود 2 وهاخد سلسلتين 1 2 وتاني هرجع في نفس الفراغ اشتغل كمان عمودين كده، 1 2. ممكن نستخدم الخيوط السادة، ممكن نستخدم الخيوط الشنجار في الشال بتاعنا ده بيكون حلو جدا، بيكون في منتهى الجمال والروعة. وكمان الخيوط اللي بتكون مديانة درجات اللون في شلة واحدة بتكون حلوة قوي. هرجع بقى بعد كده اشتغل على كل عمود بين ال4 دول عمود بلفة، وكده خلاص احنا خفينا الخيط اللي هو بتاع البداية معانا مش هيبان تاني، وكمان اتأكدنا ان الشغل بتاعنا متين وحلو. بصوا ورا وقدام نضيفه زي الفل كده، 1 2 3 4. ادخل بس تحت حرف الفي كامل. طيب الغرزة الأخيرة زي الأولى بالظبط، اشتغل في رابع سلسلة ارتفاع 1 2 3، لا احنا كنا تحت 3 بس، 1 2 3 في ثالث سلسلة ارتفاع. اتفقنا مع بعض ان الراوند الأول بس كان 3 سلاسل. هشتغل عمودين بلفة واحدة، ادي 1 2 وعمود ب2 لفة في نفس الفراغ. بلف الخيط بقى ازاي؟ بشتغل عمود ب2 لفة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف 1 2 اصبح معايا 3 حلقات. بدخل فراغي الف الخيط واخرج، بقى معانا 4 حلقات. بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 3 نلف الخيط ونخرج من حلقتين، اتبقوا 2 نلف الخيط ونخرج منهم. تاني برجع اكرر السطر اللي فات ان برتفع 1 2 3 4 وبلف شغلي الناحية التانية. فوق اول فراغ كمان بشتغل عمودين بس بلفة واحدة، احدى 1 2 وفوق كل عمود من الاعمدة اللي هتقابلني دي عمود بلفة واحدة، يعني 1 دبل كروشيه فوق كل غرزة كده، 1 2 3 4 5 6 7 8. هيقابلني سلسلتين بشتغل جواها 1 2 عمود
وسلسلتين 1 2، وتاني في نفس الفراغ 2 عمود بلفة 1 2. ارجع هكرر اللي انا عملته على اليمين هو اللي على اليسار. فوق كل عمود من الاعمدة دي عمود، وفوق الغرزة بقى رقم سلسلة رقم 4 1 2 3 4 بشتغل فيها 2 عمود بلفة واحدة، وعمود الاخير بيكون ب2 لفة. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبكده خلاص خلصنا الراوند نمبر 3 سطر رقم 3. برتفع 1 2 3 4 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية، واشتغل كمان في نفس الفراغ الاول 2 عمود بلفة واحدة 1، تاني في نفس الفراغ 2. طيب الاعمدة اللي جاية بقى كلها عندنا كام عمود هنا؟ دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 عمود بلفة. هنشتغلهم ازاي يا بنات؟ هنشتغلهم زي ما قال لنا الباترون بشكل امامي. يعني ايه بشكل امامي؟ يعني انا مش هشتغل تحت حرف الفي، يعني مش هشتغل في الفراغ الصغير ده، لا هشتغل من الامام. لما بيقولك خلفي يعني بشتغل من ظهر الشغل، لكن لما بيقول امامي بيكون من وش الشغل بالشكل ده. طيب احنا عندنا العمود اللي هنشتغل فيه العمود رقم 2 بيكون قبله فراغ وبعده فراغ. تعالوا بقى نشوف هنشتغل العمود الامامي بتاعنا ازاي. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيكونوا حلقتين. باجي بقى من وش الشغل كده، انا عندي هنا فراغ قبل العمود وفراغ بعده والعمود نفسه. بدخل في الفراغ اللي قبل العمود بلفه، وارفع العمود بتاعي على الابره وبخرج من الفراغ اللي بعده. هلف الخيط على الابره واسحبه تاني من تحت العمود. بقى معايا كده 3 حلقات زي اي عمود بلفه. بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بلف الخيط وبخرج منهم. تاني بنكرر ونشتغل العمود اللي بعده كمان امامي. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيبقى حلقتين. ده العمود اللي هنشتغل عليه. بدخل في الفراغ اللي قبله، ارفعه على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج، اسحبه من تحته تاني والف الخيط واخرج من حلقتين، وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. كده ده تاني عمود. بكرر بقى بقيه الاعمده اماميه من الامام كده 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. طيب وصلنا للسلسلتين. اتفقنا. بصوا بقى نتيجة ان احنا اشتغلنا اعمدة امامية، لو دورت شغلي الناحية التانية هلاقي بصوا الضلعين اللي احنا طبعا اشتغلناش عليهم باينين وبارزين عندي في الجهة طبعا المقابلة، وهو دوت بيكون وش الشال يا بنات على فكرة، مش ده وش الشال، احنا كده على الخلفية بتاعته. هنا عند السلسلتين بشتغل ايه بقى؟ بشتغل اعمدة عادية، بشتغل عمودين سلسلتين عمودين بس عمود عادي من تحت السلاسل مباشرة كده. 1 2 سلسلتين 1 2، وارجع تاني في نفس الفراغ بشتغل كمان 2 عمود بلف 1 2. طيب بعد ما اشتغلنا عمودين بلفة وخلصنا الزاوية بتاعتنا، هكرر بقى اللي انا اشتغلته هنا على اليمين بشتغله على اليسار. فوق ال 12 عمود دول بشتغلهم بشكل امامي من تحت كده زي ما احنا شايفين من الامام، وفي العمود الاخير بشتغل بقى عمودين بلفة عادي وعمود ب2 لفة بردك عادي، مش امامي ولا حاجة. خلاص يا بنات هكمل بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني كده خلاص، وصلت لنهاية الراوند بتاعي. برتفع 4 سلسلة 1 2 3 4 بلف شغلي الناحية التانية. في نفس الفراغ كمان بشتغل 2 عمود بس بلفة واحدة بس عادي، ولا امامي ولا خلفي كده. 1 تاني في نفس الفراغ 2. طيب تحت كنا بنشتغل على الاعمده بتاعتنا ايه؟ اعمده اماميه. هنا هشتغل اعمده خلفيه مش اعمده اماميه، يعني هعكس الشغل. طالما عندي تحت امامي يبقى في السطر اللي فوقيه هيكون خلفي. طيب الخلفي بيكون بشتغله ازاي؟ بشتغله من خلف الشغل. الامامي اشتغلناه من وش الشغل وكان باين واضح قدام عينينا. طيب التانية نشتغله من الخلف كده يا بنات. بشتغله ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، باجي من الخلف. العمود اللي هشتغل عليه هو العمود رقم 2 على طول، يبقى قبله فراغ وبعده فراغ والعمود نفسه. باجي بقى من خلف الشغل اهو ابرتي ورا، شايفين؟ بدخل من الخلف في الفراغ اللي قبل العمود، والمره دي مش هرفع العمود على الابره، لا هدفعه تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعده بالشكل دوت.
الف الخيط واسحبه تاني من عنده من تحته كده، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. الشكل البارز هيكون للجهه اللي انا واقفه عندها بردك بشتغل، اللي هو وش الشغل. تاني بكرر، بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، باجي من خلف الشغل العمود اللي بشتغل عليه اهو اللي بعده، باجي من الخلف بدخل في الفراغ اللي قبله ادفعه تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعده. ومن ظهر الشغل زي ما احنا شايفين بنعدل شغلنا كده عشان نكون شايفين كويس. هلف الخيط واسحبه من تحته، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. وبكمل على كل الاعمده اللي بتقابلني باعمده خلفيه لغايه ما بوصل لسلسلتين الزاويه بالشكل ده، عمود خلفي على كل عمود بيقابلني لغايه ما اوصل للزاويه بتاعتي زي ما احنا شايفين. بصوا بقى الشكل البارز بيظهر لي بالشكل ده ازاي اهو. هكمل وارجع لكم. كده اشتغلت عمود خلفي على كل الاعمده اللي قابلتني تحت زي ما احنا شايفين. ولما وصلت للزاويه هشتغل ايه؟ عمودين عاديين، 2 عمود عادي كده، 1 2 وسلسلتين، 1 2 وتاني في نفس الفراغ 2 عمود عادي كده، 1 2. طيب بعد ما خلصنا بنعمل ايه؟ بكرر اللي عملته على جهة اليمين هو اللي بعمله على جهة اليسار. فوق كل عمود من الاعمدة اللي معايا دول، حتى الاتنين اللي كانوا عاديين تحت في الزاوية يا بنات انا بشتغل عليهم خلفيين برضه. بشتغل على كل عمود من الاعمدة اللي تقابلني اعمدة خلفية، وهم كام بقى؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 عمود. وفي العمود السلسلة اهو، مش عمود طبعا عندنا، هو رابع سلسلة ارتفاع، 1 2 3 4. في رقم 4 بشتغل 2 عمود بلفة عادي وعمود ب2 لفة عادي بردك. بكمل بقى وارجع لكم ونبتدي السطر الجديد مع بعض. خلصت السطر بتاعي زي ما احنا شايفين. السطر الجاي بيكون ارتفاعه 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وبلف شغل الناحية التانية. بنعتبر ال5 سلسلة دول عبارة عن ايه زي ما اتفقنا مع بعض؟ ال5 سلسلة دول عبارة عن انهم عمود ب2 لفة، والسلسلة اللي هي ال5 بتكون مسافة بين العمود الاول والتاني. طيب هنروح نشتغل فين بعد كده؟ في نفس الفراغ بدخل واشتغل عمود بلفة 1. طيب ما اشتغلتيش ليه عمودين زي تحت؟ ما تنسوش السلسلة اللي اخدناها مسافة دي تعتبر هي بمثابة العمود ايه اللي احنا كنا بنشتغله. بكرة مش عايزة تفك خالص. هنروح نشتغل فين يا بنات بقى؟ بعد ما اشتغلت العمود بلفة دوت باخد سلسلة مسافة 1 سلسلة، هسيب تحتها فراغ واروح للفراغ اللي بعده واشتغل عمود بلفة عادي، سلسلة نسيب تحتها فراغ ونروح للفراغ اللي بعده وبشتغل عمود بلفة، سلسلة اسيب فراغ واروح اشتغل عمود بلفة، وهكذا طبعا سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما بوصل الى الزاوية بتاعتي. كده وصلنا للزاوية. اشتغلت طبعا عمود على اخر عمود عندي من تحت، باخد سلسلة وداخل الزاوية بشتغل عمود، سلسلتين، 1 2 كمان عمود، ارجع اخد سلسلة مسافة وهروح اشتغل على العمود الاول اللي يقابلني عمود. الزاوية بتاعتي بتكون بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ارجع بعد كده بكرر سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود زي بالظبط ايه ما اشتغلت الجانب الايمن بشتغل الجانب الايسر بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر في رابع سلسلة ارتفاعات اشتغلت عمود بلفة واحدة، سلسلة عمود ب2 لفة زي ما احنا شايفين. بعد كده هرتفع 1 2 3 4 بلف شغلي الناحية التانية، اشتغل كمان 2 عمود في نفس الفراغ كده، 1 تاني في نفس الفراغ 2، وارجع بقى اشتغل على كل عمود يقابلني وكل سلسلة تقابلني غرزة عمود بلفة 1. يعني انا كده اشتغلت على اول فراغ 3 غرز، 1 عمود بلفتين و2 عمود بلفة واحدة. فوق السلسلة اللي بعدهم هشتغل عمود عادي، فوق العمود عمود، فوق السلسلة عمود، فوق العمود عمود، وهكذا طبعا لغاية ما بوصل الى الزاوية. طيب يا بنات في الزاوية بشتغل ايه؟ احنا طبعا بنشتغل على سلسلة عمود والعمود عمود، وهكذا كل فراغ يقابلني بشتغل ايه؟ عمود بلفة. وصلنا للزاوية هرجع تاني اشتغل عمودين سلسلتين عمودين في نفس الفراغ، وارجع اشتغل على الفراغات اللي عندي كلها كل فراغ فيهم عمود. كده احنا وصلنا للسطر رقم كام اللي احنا فيه دوت؟ السطر رقم 7. 1 2 3 4 5 6 واللي احنا فيه ده رقم 7. هرجع تاني بعد رقم 7 اكرر من 1
ل7 يبقى معانا 14 سطر. هكمل بقى انا السبع سطور، السطر دوت والسبع سطور اللي جايين، وارجع لكم نكمل مع بعض بقيه الاربع سطور اللي احنا طبعا شرحناهم في الباترون. وعاوزه اقول لكم ان انتوا بتفضلوا تكرروا السطور بتاعتنا من طبعا زي ما احنا شايفين احنا بنكرر من 1 ل14 مرتين، وارجع بعد منهم من 15 ل 18 مره. بفضل بقى اكرر بنفس الطريقه وبنفس التكرار ده لغايه ما اوصل لطول الشال اللي انا محتاجاه. هكمل بس السبع سطور اللي جايين مع السطر اللي احنا بنكمله مع بعض دوت، وارجع لكم نكمل مع بعض اخر 4 سطور ونشوف هنكمل مع بعض ازاي. رجعت لكم تاني وكده وصلنا للسطر رقم 14. خلاص اشتغلتوا بنفس التكرار اللي اتفقنا عليه. في معلومة مهمة جدا لازم اقولها او ملحوظة علشان خاطر ما حدش يتلخبط فيها. لما احنا اشتغلنا تحت الجزء البارز في البداية، اشتغلنا السطر البارز اول سطر فيهم كان بغرزة العمود الامامي، وتاني سطر عكسنا الحكاية صح، اشتغلنا عمود خلفي. لما جيت بعد ما ارتفعت كل الارتفاع بتاعي دوت ابتديت اشتغل، احنا لو مشينا بنفس الترتيب سطر امامي وسطر خلفي هيجيلي الشكل البارز في ظهر الشغل، وده طبعا احنا مش عاوزينه، احنا عايزين الشكل البارز يكون في وش الشال بتاعنا. اذا هنشتغل في المرحلة اللي بعديها في السطر الاول عمود خلفي، والسطر اللي بعده هو اللي هيكون عمود امامي يا بنات. ونراعي كده في المراحل اللي جاية، يعني ممكن المرحلة اللي بعديها تكون بنفس طريقة المرحلة الأولى، واللي بعدها بنفس طريقة المرحلة التانية. ناخد بالنا وش الشغل فين، ونخلي الشكل البارز بالنسبة لنا من قدام عند الشغل بتاعنا، الوش بتاعنا زي ما احنا شايفين. يعني ما تجيش تشتغلي مثلا السطر الأول زي ما احنا المرحلة التانية دي، لو اشتغلت السطر الأول أمامي واللي بعده خلفي هتبص تلاقي الشكل البارز في ظهر الشال بتاعنا، وده مش اللي احنا عاوزينه طبعا. طيب السطر اللي جاي دوت بيكون عبارة عن ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. برتفع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وبلف شغل الناحية التانية. هبتدي اشتغل ايه بقى هنا يا بنات؟ هسيب السلسلة اللي هي طبعا احنا اشتغلنا كده ايه، اشتغلنا عند الفراغ الاول دوت 5 سلاسل، هروح بقى عند الفراغ هو واشتغل كمان عمود بلفة. يبقى اشتغلنا ايه؟ يبقى اشتغلنا عمود بلفتين، سلسلة عمود بلفة واحدة. هرجع اخد سلسلة والف الشغل الخيط على الابرة واسيب فراغ، واروح للفراغ اللي بعده اشتغل عمود، سلسلة، اسيب فراغ واروح اشتغل في اللي بعده عمود بلفة. وبكرر ده طبعا لغايه ما بوصل الى الزاويه بتاعتي، سلسله عمود سلسله عمود سلسله عمود، وسلسله اللي باخدها من فوق بسيب زيها فراغ من تحت لغايه ما بوصل للزاويه بتاعتي. هكمل وارجع لكم. كده لما وصلنا للزاويه بتاعتنا زي ما احنا شايفين، احنا طبعا اخر عمود اشتغلنا عنده هنا، باخد بعده سلسله وادخل داخل الزاويه اشتغل عمود سلسلتين عمود عمود، 1 2 سلسله في نفس الفراغ كمان عمود، بعد كده سلسلة، وهروح للعمود الاول واشتغل عمود، وبعد كده سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. المرة دي بقى بعد ما بنشتغل العمود ده بسيب السلسلة باخدها فوق، بسيب زيها مسافة تحت واروح للي بعدها واشتغل عمود لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي. بكرر اللي انا عملته طبعا في بداية السطر، ان انا في الغرزة الاخيرة بشتغل عمود سلسلة عمود ب2 لفة زي ما اشتغلت بالظبط. هكمل بقى الجانب دوت زي ما احنا اشتغلنا الجانب اليمين وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين السطر اللي جاي هنبتدي بقى نشتغل بقى السطر اللي فيه غرزة المنتفخة. عاوزة اقول لكم على حاجة، غرزة المنتفخة ممكن تستبدلوها سواء غرزة بوب كورن اللي هي الفشارة، او غرزة باف، او غرزة كلاستر. الغرزة اللي انتوا بتحبوا تشتغلوا بيها ممكن تشتغلوا بيها في السطر اللي احنا هنشتغله ده. استبدلوا اي واحدة من التلاتة ينفع، وهتكون شكلها حلو جدا. السهلة عليكم استخدموها، يعني اللي بتحب تشتغل بغرزة الباف او بتحب شكلها ممكن تستخدميها في السطر بتاعنا دوت في مكان الغرزة اللي هنشتغلها المنتفخة. ممكن اللي بتحب تشتغل بغرزة الكلاستر تشتغلي بيها، ممكن اللي بتحب تشتغل بغرزة البوب كورن تشتغل بيها. والثلاث غرز احنا شارحينهم مع بعض على القناة في الفيديوهات اللي هي خاصة بكورس تعليم الكروشيه. لو حد حابب يراجع على اي واحدة فيهم طبعا اتمنى ان هو ينول اعجابكم. بنرتفع في السطر دوت 5 سلسلة بسم الله كده، 1 2 3 4 5، وبلف شغلي الناحية التانية. طيب في الفراغ الاول هو هشتغل كمان ايه؟ هشتغل كمان غرزة،
يعني احنا اشتغلنا 4 سلسلة، اول 4 سلسلة منهم هي غرزة عمود ب2 لفة، والسلسلة رقم 5 هي المسافة ما بين العمود الاول والتاني. هدخل في الفراغ الاول هو هشتغل غرزة عمود بلفة كمان، بعد منه هاخد سلسلة. هشتغل معاكم يا بنات النهاردة بغرزة البوب كورن، وانتوا طبعا زي ما قلت لكم تشتغلوا بالغرزة اللي تريحكم من الغرز المنتفخة. احنا عارفين ان الغرز المنتفخة في الكروشيه هما ال3 دول، بوب كورن وباف وكلاستر. دلوقتي بعد ما اشتغلنا العمود بلفة التاني اخدت سلسلة، هنروح بقى نشتغل فين؟ هسيب السلسلة اللي تحت السلسلة دي، لما باخد سلسلة من فوق لازم اسيب تحتها فراغ بالظبط زيها، علشان خاطر المقاس بتاعي يكون مظبوط والتزايد بتاعي يبتدي يمشي بشكل صح. طيب احنا سيبنا السلسلة، هنروح للعمود بقى ابتدي اشتغل غرزة الكلاستر بتاعتي. طيب غرزة الكلاستر بتاعتي هتكون بردك عاملة بالظبط زي المكان اللي فيه عمود امامي وعمود خلفي. عايزين نعرف وش الشغل بتاعنا فين، وعايزين نخلي شكل غرزة الكلاستر الشكل البارز لوش الشغل. ممكن نسحبها بطريقتين، هنشوف بقى وش الشغل فين او ظهر الشغل فين، ونسحبها بالطريقة اللي هي المفروض تكون على الاتجاه اللي احنا عايزين نكون شكل بارز فيه. طيب احنا دلوقتي عندنا المفروض ان فوق العمود دوت بشتغل 5 غرزة عمود بلفة. هلف الخيط وهدخل، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، كده عمود في نفس الفراغ تاني. 2 3 4 5. عندي طريقتين لسحب طبعا الاعمده بتاعتي. بصوا برفع بقى الخيط بتاعي لفوق كده وبسيب الحلقه دي زي ما احنا شايفين. عندنا طريقتين نسحب بيها غرزه البوب كورن او الفشاره، اما ان انا ادخل من ظهر الشغل كده تحت حرف الفي لاول عمود بلفه عندي. انا دخلت منين هنا؟ من الخلف يا بنات، وحطيت الحلقه بتاعتي على الابره وسحبتها منين؟ من تاني من تحت حرف الفي كده. غرزه البوب كورن بتاعتي وشها فين يا بنات؟ وشها هنا. شايفين الشكل البارز بتاعي جاي هنا، وهنا طبعا هو وش الشغل زي ما احنا شايفين. انا ليه سحبتها من الخلف؟ عشان انا عاوز الشكل البارز بتاعها من الخلف هنا، لان وش الشغل بتاعي يعتبر خلف الشكل اللي انا شغال عليه او خلف الوش اللي انا شغال عليه. يبقى احنا كده دي طريقة. لو انا شغالة على مثلا الظهر هنا وعايزة الشكل البارز للخلف بسحب الغرزة بتاعتي من الخلف. طيب نرجع تاني. لو انا بقى شغالة من الامام وعايزه بردك الوش بتاعي يظهر لي في الامام، هدخل من الامام اخد الحلقه بتاعتي واسحبها كده من تحتها. اوكي كده الشكل البارز فين؟ الشكل البارز عندي في الوش اللي انا فيه. يبقى لما اكون عايزه الشكل البارز في الوش اللي انا فيه هسحب الحلقه من قدام. لما اكون عاوزه الشكل البارز يكون خلف الوش اللي انا فيه، اللي هو طبعا يعتبر عندي هنا ترتيبه الوش بتاعي هنا في الظهر، فبسحبها ايه زي ما احنا شفنا من الخلف. يبقى عرفنا امتى نسحبها، ازاي نسحبها من الامام لو انا عايزه الوش بتاعي هنا، وازاي كمان اسحبها من الخلف لو عايزه الوش بتاعي الناحيه التانية. كده هنسحبها من الخلف لان احنا وشنا الخاص بالشال، وش الشال الناحيه التانية زي ما احنا شايفين. طيب بعد ما خلصت غرزه البوب كورن بتاعتي، طبعا غرزه البوب كورن بقفلها من فوق بحلقه او بسلسله، وباخد بعدها سلسله. السلسله بسيبها اللي هي تحتها طبعا زي ما احنا شايفين، وهروح فوق العمود واشتغل غرزه عمود بلفه 1. هاخد سلسله واسيب السلسله اللي تحتها واروح اشتغل تاني غرزه بوب كورن او كلاستر او باف زي ما احنا حابين. لو حابين نشرح كمان، بصوا هشرح لكم كمان طريقه غرزه الباف وغرزه الكلاستر كمان عشان نبقى عارفين طريقتهم ازاي. احنا عرفنا دلوقتي غرزه البوب كورن وهكملها لكم طبعا بعد ما اشرح غرزه الباف. لو انا هشتغل في المكان ده بغرزه الباف، بشتغل غرزه الباف ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، بدخل فراغي الف الخيط واخرج واسحب لفوق كده بالشكل ده. كده مره كمان الف الخيط ادخل فراغي الف الخيط واخرج واسحب لفوق. تالت مره بلف الخيط بدخل فراغي الف الخيط واخرج واسحب لفوق. رابع مره والاخيره بلف الخيط وادخل فراغي الف الخيط واخرج واسحب لفوق. بالشكل ده بقى عندي على الابره 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بلف الخيط واخرج من الحلقات كلها ما عدا الاخيره، الف الخيط كده واخرج من حلقتين. دي كده غرزه البوب كورن، دي كده غرزه الباف ايا كان بقى انت حباها ولا لا. نرجع تاني بقى الغرز دي. انا عايزه اوريكي غرزه الكلاستر وهي اخر غرزه من الغرز المنتفخه بنشتغلها ازاي. غرزه الكلاستر بتكون مختلفه، يعني كل واحده فيهم ليها شكل معين وطريقه معينه.
بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، بدخل فراغي الف الخيط واخرج، معايا كده 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الثالثه على الابره، هلف الخيط هدخل فراغي الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الثالثه على الابره، وهكذا الف الخيط ادخل الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الثالثه على الابره. كده فاضل لي عمودين لان احنا قلنا 5، يبقى كده الف الخيط وادخل الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره، الف الخيط وادخل الف الخيط واخرج من حلقتين اخلي الاخيره معايا على الابره. اصبح معايا كده الحلقه الاساسيه والخمس حلقات بتوع ال5 عمود اللي اشتغلناهم لغايه نصهم. هلف الخيط واخرج من كل الحلقات بتاعتي ما عدا الاخيره، والف الخيط واخرج من حلقتين، او انك تلف الخيط وتخرجي من كل الحلقات مره واحده وتقفلي بسلسله من فوق زي ما انت شايفه. احنا كده عرفنا غرزه الكلاستر. دي بقى غرزه الكلاستر ده شكلها اهو، وش وظهر بتكون شكل واحد، وغرزه الباف بردك بتكون وش وظهر بتكون شكل واحد. احنا ماشيين بغرزه البوب كورن. انا فضلتها ليه؟ لاني طبعا هي اللي كانت حبيبه قلبي عاوزاها والموجوده في الصوره اللي بعتتها لي. اشتغلنا بغرزه البوب كورن، وفي نفس الوقت هي احلى لان هي بتديني شكل بارز اكتر، هي من اكتر الغرز المنتفخه في الكروشيه. هدخل بقى واشتغل 5 عمود بلفه لغايه اخرهم كده، 1 2 3 4 5. بسحب الحلقه بتاعتي لفوق بالشكل ده، واحنا طبعا الوش اللي احنا عاوزين الشكل البارز فيه في الظهر هنا اهو، في الظهر هنا. اذا هاجي من ظهر الشغل ادخل تحت حرف الفي لاول غرزه عندي، وبسحب الحلقه بتاعتي من تحتها وبقفل بسلسله، وباخد كمان سلسله مسافه. السلسله المسافه بسيب السلسله اللي تحت زيها وبروح للعمود بشتغل عمود بلفه 1، وبكرر بقى سلسله اسيب تحتها سلسله واروح للعمود ده واشتغل غرزه بوب كورن، ارجع اخد سلسله واسيب تحتها سلسله واروح اشتغل عمود، يعني سلسله عمود سلسله بوب كورن سلسله عمود سلسله بوب كورن لغايه طبعا بوصل الى نهايه الراوند بتاعي بنفس الشكل دوت. انا طبعا مش هوصل لنهايه الراوند دلوقتي، انا هوصل لغايه الزاويه بتاعتي عشان نكمل الزاويه بتاعتنا مع بعض. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني واحنا كده عند الزاويه. انا اخر حاجه عملتها طبعا العمود اللي هو الاول في الزاويه، اشتغلت فوقيه عمود واخدت بعد منه سلسله. طيب داخل الزاويه بقى بنشتغل ايه؟ بشتغل 2 غرزه بوب كورن بعد كل واحده، يعني بعد الغرزه الاولى من البوب كورن بتاعتي بشتغل سلسلتين، يعني غرزه بوب كورن سلسلتين وغرزه بوب كورن. يبقى كده 1 2 3 4 5. هقفلها بسلسله وهاخد بعدها سلسلتين 1 2، وهرجع تاني في نفس الفراغ هشتغل كمان ايه غرزه بوب كورن كمان 1 2 3 4 5. بعد خلصت الغرزه الخامسه باجي لاول غرزه، باجي لو زي ما احنا اتفقنا مع بعض بقى، لو عايزه انا وش الشغل بتاعي من هنا بدخل من هنا من قدام واسحب الحلقه من ورا، لكن انا لو عايزاه الوش بتاعي للخلف بدخل من الخلف واسحبها كده من قدام عينيا على طول، اقفل بسلسله واخد سلسله مسافه. طيب هروح اشتغل فين؟ هشتغل فوق العمود دوت عمود بلفه، بعديه سلسله، هسيب السلسله تحتها واروح اشتغل هنا غرزه بوب كورن زي ايه ما احنا طبعا عملنا في الجانب اللي على اليمين. بيكون ده طبعا شكل الشغل بتاعي زي ما انتم شايفين. بصوا بقى غرزه البوب كورن بتكون منفوخه او منتفخه قد ايه، بتديني الشكل البارز قوي دوت. لو كنتوا عملتوا غرزه كلاستر او غرزه باف هتبصوا تلاقوها ايه، غرزه الباف بتدينا بس ايه بتملى المكان بتاعها لكن ما بتدينيش بروز لفوق بالشكل دوت. غرزه الكلاستر بردك بتملى المكان بتاعها بس بتكون مبططه، يعني ولا ليها بارزه من هنا ولا بارزه من هنا. علشان كده حبيت ان احنا نشتغل بغرزه البوب كورن بتديني شكل بارز اكتر، هتبقى ماشيه مع الشكل البارز بتاع غرزه البريد الامامي والخلفي زي ما احنا شايفين. هكمل بقى بنفس الطريقه السطر بتاعي، وبعد كده هرجع لكم ونشتغل السطرين اللي في الاخر مع بعض، وهوريكم كمان اخر سطرين في الشال بتاعنا كله بيكونوا شكلهم ايه. السطر بصوا اللي جاي هيكون عباره عن نفس السطر اللي هو دوت اللي هو فيه عمود سلسله عمود سلسله عمود، هو بنفس التكرار بنفس الترتيب. اخر سطرين عندي يعني انا مثلا في نهايه الشال خالص، بعد لما باجي اوصل لنهايه الشال
ما بكملش السطر اللي فيه غرزة البوب كورن، او بكمل السطر اللي فيه غرزة البوب كورن، والسطر اللي جاي دوت على طول بختم بعد منه على طول الشال بتاعي. اخر سطرين من الشال بتاعي سطر بيكون بغرزة حرف الفي، والسطر الاخير بيكون بغرزة الحشو، بتكون طبعا في الفراغات الموجودة عندي كلها، او ان انت بتعملي شكل كأنك بتعملي كده شكل اطار وردة مثلا، تشتغلي حشو وبعد كده نصف عمود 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 نصف عمود حشو، يعني كأنك بتعملي شكل مدور كده شوية. لكن هي طبعا اخر سطر بيكون بغرزة الحشو بس، بتكون على اي فراغ بيقابلني بشتغل اكتر من غرزة حشو. هكمل بقى السطر دوت وارجع لكم نشتغل، او مش هشتغل معاكم السطر اللي جاي. السطر اللي جاي هو يا جماعة تكرار للسطر اللي فات ده، هشتغله انا مع نفسي، يعني خلاص السطر ده واشتغل السطر اللي بعده وارجع لكم نشتغل اخر سطرين مع بعض. رجعت لكم تاني، وده السطر اللي اتفقت معاكم هشتغله لوحدي، بس ما حبيتش ان انا اشتغله لوحدي عشان عارفه ان بعض البنات المبتدئات مش هتعرف تشتغل الاماكن طبعا بتاعه الغرز فيه. احنا هنا طبعا بعد ما خلصنا السطر بتاعنا برتفع 5 سلسله، 1 2 3، الكاميرا عامله زوم، 4 5. في نفس الفراغ هو بدخل الفراغ الاول بشتغل عمود بلفه 1، باخد سلسلة، هسيب بقى زي ما احنا شايفين انا اخدت سلسلة من فوق، سبت السلسلة اللي تحتها دي واروح اشتغل فوق العمود عمود، سلسلة نسيب تحتها سلسلة فراغ، وهدخل فوق غرزة البوب كورن نفسها في الحلقة بتاعتها اشتغل عمود، سلسلة ونسيب السلسلة اللي بعد غرزة البوب كورن ونروح للعمود نشتغل عمود، سلسلة نسيب السلسلة طبعا اللي بعد العمود واشتغل فوق غرزة البوب كورن غرزة عمود، وهكذا سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. واحنا طبعا عارفين ان احنا في الزاوية بنشتغل ايه، بنشتغل عمود سلسلتين عمود داخل السلسلتين بتوعي، وبكمل جهة اليسار بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. هكمل بقى الراوند دوت وارجع لكم نختم السطرين الاخرانيين مع بعض واقول لكم هنشتغلهم ازاي. رجعت لكم تاني وحبيت نبتدي هنا على طول بلون تاني عشان يكون بس النهاية معروفة بالنسبة لنا شكلها ايه. هاجي هنا في البداية بتاعتي انا عندي 1 2 3 4، احنا طبعا مش بنوصل خيط، احنا بنشتغل على طول، بس عشان انا مش عايزه افصل الخيط بتاعي هنا وارجع تاني اشتغل معاكم، حبيت ان احنا نشتغل بلون تاني مفيش مشكله. انتوا مالكوش دعوه بسحب الخيط اللي انا بسحبه ده، انا بس يا بنات عشان اوضح. هرتفع 1 2 3 4 5 6، وهروح اشتغل في نفس الفراغ غرزه ايه عندنا هنا عمود بلفه كمان زي ما احنا شايفين. ارجع هسيب الفراغ اللي جاي دوت واروح فوق العمود اللي هو طبعا لوحده، فوق العمود اللي فوق العمود هشتغل عمود سلسلتين 1 2، تاني في نفس الفراغ عمود، هرجع مش هاخد مسافات، هسيب العمود اللي فوق غرزة البوب كورن واروح للعمود اللي بعده واشتغل عمود سلسلتين 1 2 عمود عمود في نفس الفراغ. تاني بكرر بسيب العمود اللي فوق غرزة البوب كورن واروح للعمود اللي بعده واشتغل عمود سلسلتين عمود 1 1 2 سلسلة عمود زي ما احنا شايفين. بيكون طبعا نهاية الشال بتاعي اخر سطر دايما بيكون بعد السطر اللي فيه اللي هي كأنه شبكة دوت العمود سلسلة عمود. السطر الاخير اللي قبل الاخير يا بنات بيكون هو دوت غرزة الحرف الفي زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي بعده بيكون ايه؟ من نفس المكان طبعا اللي انا بكون ختمت فيه برتفع بقى بسم الله كده سلسلة، هلف شغل الناحية التانية، هاجي هنا او كمان سلسلة وهنيجي هنا فوق اول فراغ بيقابلني واشتغل غرزة بف 1 2 3 4 والف الخيط واخرج من الحلقات كلها واقفلها بسلسلة، وهاجي فين شايفين يا بنات المكان اللي ما بين حرف الفي ده وحرف الفي ده هنزل واقفل بغرزة حشو، ارجع تاني اشتغل ارتفع لفوق كده بالشكل ده وانزل تاني في نفس المكان اللي انا هنا فيه عندي الحلقة بتاعتي دي، هنزل عند الغرزة اللي احنا عاملينها غرزة حشو، هدخل فيها كده ارتفع 1 2
3 4 واقفل الغرزة بتاعتي واقفل بسلسلة، وهاجي هنا في الفراغ اللي ما بين حرف الفي وحرف الفي واقفل بغرزة حشو. وممكن كمان بدل ما اعمل الحرف المنتفخة بتاعتي دي عند حرف الفي هرتفع سلسلة، ومن السلسلة دي بقى هي اللي هعمل فيها بقية غرزة الباف بتاعتي بالشكل ده. الف الخيط وادخل في الحلقة بتاعت السلسلة اللي انا ارتفعتها، الف الخيط واخرج من الحلقات واقفل بسلسلة، واجي في المكان اللي هو طبعا عند اللي ما بين حرف الفي وحرف الفي واقفل بغرزة حشو. دي طريقة ان احنا طبعا نخلي حرف الشال بتاعنا منتفخ زي ما احنا شايفين، ودي يا قلبي عاملة زي الصورة اللي انت بعتيها لي بالظبط. او ان انا برجع كل ده وبكتفي بس بان انا اشتغل داخل السلسلتين. يعني احنا كده بعد ما خلصنا اخر حرف في عندنا من تحت كده، عفوا اشتغل كمان عمود تاني، هرتفع بقى سلسلة والف الشغل بتاعي الناحية التانية، وهاجي هنا داخل السلسلتين دول هشتغل 1 2 3 4 5 غرزة حشو، واروح للسلسلتين اللي بعديهم واشتغل 1 2 3 4 5 غرزة حشو، وهكذا فوق كل سلسلتين بشتغل 5 غرزة حشو بالشكل دوت. بيكون نهاية الشال بتاعي. عندكم ختمنا بشكلين، شكل فيهم اللي فات اللي هو بغرزة الباف، ده شكل جديد خالص انا حتى ما شرحتهوش في فيديو خاص بيه، ان شاء الله لو حابين ان احنا نشرحه في فيديو خاص بيه من عينيا. وعندنا الشكل التاني اللي هو طبعا غرزة الحشو بشكل سهل جدا وبسيط، ويعني ما فيهوش اي صعوبة اني بشتغل فوق كل سلسلتين 5 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. دي كانت طبعا طريقة الشال اللي قلت لكم عليه، سهل وبسيط جدا للمبتدئات. هو شال جميل جدا زي ما احنا شايفينه، في اشكال كتير بارزه وبلون واحد وادانا الشكل دوت. ما بالكم بقى لو احنا كمان اشتغلناه بالخيوط اللي هي بتدينا اكتر من لون، او الخيوط اللي هي طبعا الجديده اللي بتدينا لونين بس، بتكون حلوه جدا. مش هذكر اسماء دلوقتي، لما نيجي نشتغل بالخيط ده هقول لكم طبعا على اسمه، هقول لكم طبعا الكميه بتاعته وكل حاجه عنه. دي كانت فكره الفيديو بتاعي النهارده، اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم ويكون سهل وبسيط عليكم، واكون شرحتها بطريقه مفسره يعني ومتوضحه. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.